واتساب جايز، رمضان مبارك سعيد ومرحبا بكم في فيديو جديد ووصفه جديده. نزولا الطلبات ديالكم الكثيره الوصفات مملحات. اليوم غنحضروا مجموعين فطيره مالحه بالدجاج والجبن. خليكم معايا باش تعرفوا على المقادير وطريقه التحضير. بالنسبه للمقادير اللي غنحتاجو في وصفتنا اليوم، اولا عجين مورق، والحشوه غنحتاجو فيها صدر دجاج، حبه من البصل المفروم، 2 حبات من الفلفل الاحمر الاصفر او الاخضر، القليل من المعدنوس المفروم، ملعقتان من زيت الزيتون، توابل ملح، فلفل اسود، زنجبيل مطحون، كركم، فلفل احمر، فصين من الثوم، شرائح من زيتون الاخضر، 250 غرام من الجبن المفروم، واصفر بيضه. اول حاجه غنبداو بها الوصفه ديال اليوم، غنقطعوا البصله وجوج فلفلات ديالنا مربعات صغيره باش نبداو اول ايطاب في التحضير ديالنا. غنسخنوا المقله ونديروا شويه ديال زيت الزيتون ونضيفوا البصله اللي قطعنا مع شويه د الملح والبزار ونغطيو عليها حتى تهبط شويه. موراها كنزيدوا الفلفلات ديالنا والتوابل وجوج دروس ديال الثومه محكوكين، نخلطوا كلشي ونغطيو عليه. من بعد كنزيدوا طريفات ديال الدجاج رقاق، وغير كيطيب كنضيفوا شويه ديال المعدنوس وشرائح ديال الزيتون اللي قطعناه. نشحروها مزيان ونطفيو عليها حتى تبرد شويه باش نستعملوها. في هاد الاثناء كنوجدوا العجين المورق ديالنا، كناخذوا زلافه ولا اي حاجه على شكل دائره ونعلموا بها الوسط ديال العجين ديالنا، ومن بعد كنقسموه على 8. خليكم مع الطريقه. كنتنيو شويه الجناب ديال العجين المورق ديالنا باش تبقى الحشوه مجموعه. هنا كتكون الحشوه ديالنا بردات وكنوضعوها في الجناب بحال هذا الشكل. كنزيدوا الجبن ديالنا من الفوق ديال الحشوه وكنسدوا المثلثات ديال العجين على الحشوه بحال هذا الشكل.
كنضربوا اصفر بيضه مع قطيره ديال الخل او الحامض وكندهنوا بها العجين ديالنا من الفوق. نقدروا نزينوا باي حاجه بغينا وندخلوها الفران على درجه حراره متوسطه. وهكذا غتكون الوصفه ديال اليوم سالات. هاد الوصفه سهله بزاف وما بين تحضير الحشوه والطياب في الفران كتاخذ تقريبا ساعه ونصف. جربوها وردوا عليا في لي كومونتير. من هنا الوصفه جديده غنقول لكم تبقاو على خير وشهيه طيبه.